السلام عليكم. تعالوا بينا النهاردة هنعمل الفطير او المطبق الفلاحي بطريقة جميلة وتحفة جدا. كمان هيبقى اخف شوية عن الفطير اللي احنا بنعمله بطريقة جميلة وسهلة قوي، وهقولك على تكاته زي ما نشافش معاكي. بس قبل ما نبدأ لايك وشير وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الاشتراك عشان توصل لكم اي فيديوهات هننزلها. يلا نشوف وصفتنا هنعملها ازاي. هيطلع معاكي مورق وحلو قوي. اول حاجة هنا هنجيب هنا طبق العجان بتاعنا. طبعا الكمية زي ما انت حابة تقللي تكتري براحتك. انا هنا حطيت 2 كيلو من الدقيق، حابة تقللي الكمية براحتك الاختيار ليكي. هنحط هنا معلقتين كبار من الدقيق، وبعد كده هنحط لهم مية تكون بتغلي معانا، وهنعصق كده شوية علشان الفطير يطلع طري معانا وحلو جدا. بعد كده هننزل هنا بالدقيق بتاعنا كله على حسب الكمية زي ما انت حابة، وهنحط هنا معلقة كبيرة من الملح، وهنحط كمان معلقة كبيرة من السكر. هنقلب كده كويس العجين بتاعنا. بعد كده هنعجن بمية تكون دافية معانا، طبعا على حسب كمية الدقيق اللي عندك هتعجني لحد ما العجينة تلمي معاكي وتديكي قوام حلو. هنعجن كده فيها كويس لمدة كده 10 دقايق لحد ما توصل معاكي قوام حلو جدا. هعجنها وهرجع لكم تاني لحد ما اخلص عجين كده. تمام، شايفين العجينة بتاعتي لمت تماما والعجينة طرية وحلوة قوي. ولو حسيتيها بتلزق معاكي معلقة من الزيت كده على الوش ولميها هتبقى معاكي حلوة. بعد كده هنريحها كده لمدة 10 دقايق. بعد ما ريحتها هنحط هنا على الرخامة بتاعتنا شوية من الدقيق. بعد كده هنشكل هنا لكرات على حسب حجم الفطيرة اللي انت عايزاها. هنشكلها كده كرات صغيرة كده. تمام، شايفين الحجم بتاعها بالحجم ده اللي احنا عايزينه. طبعا هنشكل العجينة بتاعتنا كلها بنفس الطريقة دي كده. خلاص بعد ما خلصتها شكلتها هنغطيها كده علشان ما تنشفش معانا. وبعد كده هنفرد هنا قطعة واحدة. هنجيب هنا النشابة او المردانة بتاعتنا اللي احنا هنشتغل عليها، هنحط شوية دقيق من فوق ومن تحت. بعد كده هنفردها بالشكل ده. طبعا هي علشان فيها دقيق وكمان العجينة مريحينها كده هتتفرد معاكي بسهولة كده. تمام، هتشكليها بالطريقة دي. شايفين بعد ما وصلنا للمرحلة دي هنبتدي كده هنفردها بايدينا. شايفين حلوة جدا، العجينة خفيفة وكمان الفطيرة بتاعتنا خفيفة جدا. هتفرديها كده بايديكي بالراحة كده علشان ما تتقطعش معاكي كده. خلاص العجينة جهزت معانا الفطيرة. بعد كده هنجيب هنا شوية سمنة ومن الزيت كنا مسيحينهم كده كويس، وهنحطها على الوش بالشكل ده بالفرشة او بايديكي زي ما انت حابة. هتطبقي اول جنب، بعد كده الجنب التاني، وهتدهني من السمنة. بعد كده هتطبقي الجناب بالشكل ده. امشي على الخطوات دي تطلع معاكي مظبوطة خطوة خطوة كده. تمام، وهتدهني هنا بالسمنة وهتعمليها على شكل مثلث او ظرف بالشكل ده. بعد كده هنريحها كده في شوية من الدقيق. شايفين طبعا هتعملي الكمية كلها بتاعتك علشان لما تيجي تسخني الفرن تحطيهم مرة واحدة. هنفرد هنا بالمردانة كده بالراحة كده وكويس. بعد طبعا ما ارتاحت العجينة بتبقى سهلة معاكي في الفرد. تفرديها بالشكل ده كده. تمام، هنعمل دي كمان. طبعا هتعملي كل الكمية كلها بتاعتك. في الوقت ده هكون مسخنين الفرن، بس اهم حاجة يكون الفرن عندك فرن الكبيرة، ما ينفعش فرن الكهرباء علشان الفطير بتاعنا عايز نار هي تكون هادية بس في نفس الوقت تبقى سريعة معاكي. شايفين بالشكل ده. انا احطهم في الفرن دي، لو حطيناهم في الفرن الكهرباء بتنشف معانا علشان فرن الكهرباء بتبقى بطيئة كده في التسوية، هتاخد قرمشة. طبعا هكون مسخنين الفرن. بعد ما تسخنيها هتهدي النار خالص عليها تماما من تحت. احنا عايزين النار بتاعنا تبقى هادية علشان ما يتقرمش معانا وفي نفس الوقت يبقى طري وحلو جدا. شايفين اتنفخ ازاي معايا في الفرن.
اول ما تحمر معايا هلفها من الجنب التاني واخليها تاخد لون حلو. طبعا من فوق النار بتبقى عالية بس من تحت بتبقى هادية علشان ما ينشفش. واول ما تخلصي الكمية لازم تغطيها كده كويس بفوطة وكيس علشان ايه تبقى طرية معاكي كده. خلاص شايفين شكلها تحفة جدا، ما اخدتش لون كده قوي من تحت، اخدت لون كمان هو حلو جدا، اخف شوية من الفطير. هو بياخد وقت معاكي بس بيديكي نتيجة حلوة جدا لما تمشي على نفس الخطوات. هنفتح كده واحدة معاكم، شايفين الطراوة طرية جدا وحلوة قوي، شايفين مورقة وحلوة جدا. اتمنى يا رب الفيديو يكون استفدتم منه وعجبكم. ما تبخلوش عليا باللايك والشير والسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الاشتراك علشان توصل لكم اي فيديوهات انزلها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.